فاحذروا عباد الله من التوغل في السياسة، ولا سيما الداعية، فقد يدخل المعترك السياسي بنية الدعوة والإصلاح، لكن قد يطول عليه الأمد فيعتريه ما يعتري غيره ممن تستهويهم السياسة، فيدمنونها وينسلخون شيئا فشيئا من المبادئ والقيم، وبذلك يصبح الداعية مزدوج الشخصية، ظاهره الإسلام وباطنه حطام الدنيا، قد يستند إلى الخطاب الديني والمظهر الإسلامي، لكن المنصب سيصبح عنده الغاية القصوى تهون دونه الدماء والأموال. عباد الله، إن الداعية إذا دخل السياسة هان في قلوب الناس، وزهد الناس في دعوته، وساءت نظرتهم له، لأن العامة يرون دخول الداعية مجال السياسة مزاحمة ومنافسة لهم على الدنيا، فيزهدون في دعوته ويسوء ظنهم به. ولذلك يجب على الداعية حفاظا على سلامة الدعوة أن يجانب مواقع الفتن ومواطن سوء الظن، فإن الدعوة لا يمكن أن تنتشر إلا إذا كانت بعيدة عن الريبة، وبمنأى عن الشبهات والشهوات، وعن مواطن سوء الظن.